معقول في ناس كتير لسه بتسأل يعني ايه فينيرز؟ ببساطة شديدة يا جماعة، فينيرز يعني عدسة تجميلية سمكها من ربع ملي لنص ملي، حاجة رفيعة قوي بتتحط على سطح السنة الخارجي علشان تدارلنا مشكلة موجودة في السنة. مشكلة زي ايه؟ مشكلة زي ما يكون في فراغ موجود ما بين الأسنان وبعضها، مشكلة زي تصبغات موجودة في الأسنان مش قادرين نضيعها بالتبييض، مشكلة زي ما يكون عندنا كراكس أو تشققات أو شروخ موجودة في الأسنان مزدحمة وجايين على بعض وشكلهم مش مظبوط، فاحنا محتاجين نخليهم مرصوصين جنب بعض. كمان برضو تقدر تعالج لو الاسنان فيها السطح بتاعها فيه تعرجات ومش مظبوط ومش متناسق، فنقدر بالفينيرز نخلي شكل الاسنان كله متناسق ونفس الطول ونفس الاشكال، فبالتالي شكل اسناننا يبقى ممتاز جدا جدا. تاني سؤال مهم جدا في الفينيرز وهو هل بنحتاج نبرد الاسنان ولا لا؟ والحقيقه ان السؤال ده اجابته ما اقدرش اقول لك عليها او لا. في جميع الاحوال في الفينيرز مش بنبرد ابدا الاسنان نفس التحضير او نفس البرد اللي بنعمله في الكراون او في التلبيسه او الطربوش، لكن في الفينيرز احنا بس بنحتاج ان احنا بعض المشاكل اللي موجوده لازم نعالجها قبل ما نحط الفينيرز، زي لو في تسوسات بسيطه لازم نشيلها، لو في تعرجات موجوده في سطح السنه لازم نسويها، لو في اي مشكله موجوده حته شارب ايدج مثلا او حته شارب قوي لازم نخليها راوندد. اشياء بسيطه جدا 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 بنعملها بحيث ان الفينيره تبقى قاعده على السنه مرتاحه تماما ومفيش اي حاجه عامله لها ستريس بوينت اريا. احنا كده عرفنا يعني ايه فينيرز، عرفنا هل بنبرد فيها الاسنان ولا لا، وعرفنا هي بتعالج ايه بالظبط. السؤال الجاي، هل الفينيرز بتتعمل على عدد الاسنان كلها ولا قد ايه بالظبط؟